بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا واحد الكام، ولكن قبل ما نشوفوا الكام تحيه لجميع المشاركين، يعني اللي زابوني اللي عندي واللي دخلوا داروا اسميتها، داروا لي شين ديالهم تا هما وفادوا الناس. هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا. دابا نبداو في الكاميرا هذه. الكاميرا هذه سيدي نبداو في الصورة ديالها. هذه هي الكاميرا سميتها هاهي ترندنس. شفتيها؟ عندها واحد اللي كتسمى بي. حنا غنشوفوها مزيان. ترند نت النت هي سميتها كاميرا كلود اش دي جور انوي سون فيل تي في اي بي. طف هذه ديرو نهار، كاميرا ديرو نهار. غنبداو برقم واحد. شنو مكتوب هنا كيقول لك سيليكسيوني فوتر لونغ، واش فرونسي واش العربيه واش لونغلي واش فرونسي. كتكتب فرونسي فرونسي. هنا انستالاسيون كاميرا، غيد d'installation rapide, guide de l'utilisateur, tutoriel produit, enregistrement. هنا كاميرا كلود اش دي جور انوي سون فيل تي في اي بي 762 اي سي. تراند نت هذه كتخدم النت، هي كتخدم بالكونيكسيون ياك. هي الأولى sélectionnez votre langue, installation caméra, guide d'installation rapide, guide de l'utilisateur, tutoriel produit, enregistrement. شوفوا واش مكتوب هنا. هنا سيدي كيقول لك la manière connexion de réseau de l'installation initiale. Attention, avant de commencer l'installation pour la méthode WEPS, vérifiez si votre routeur est déjà connecté. Le routeur ديالك سي connecté à travers un mot de passe sans fil. يعني mot de passe بلا هذاك الروتور بلا فيل في هذاك لونتاين. Si votre routeur sans fil n'est pas protégé, ما كانش protégé par un mot de passe sans fil, ما كانش فيه mot de passe, l'installation par la méthode WEPS ne fonctionnera pas, ما غتخدمش. Pour vous connecter à un réseau sans fil qui n'est pas sécurisé, on vous recommande à sélectionner l'option connecter manuellement. Connecter manuellement la caméra à votre réseau sans fil, caméra des réseaux sans fil. Veuillez consulter le guide d'utilisateur de votre routeur. ماشي هذاك اللي يعطيك الروتر اللي من عنده غيعطيك مود باس. Pour définir un mot de passe, يعني مود باس ضروري منه في الروتر sans connexion sans fil. هنايا اش كيقول لك كونيكتي لا كاميرا ا فوتر ريزو سون فيل افيك ان كابل ريزو. يعني دائما ضروري من ار جي 45. هاي كونيكتي لا كاميرا افيك ريزو سون فيل افيك ان كابل ريزو، يعني ضروري من كابل ريزو الكاميرا. كونيكتي لا كاميرا ا فوتر ريزو سون فيل افيك لو بوطون واي في بروتكت ستيب سيتاب ويبس. يعني هذا كونيكسيون de connecter la caméra direct à votre réseau sans fil avec le bouton Wi-Fi Protected Setup WEPS. يعني خصك دير sans fil avec le bouton Wi-Fi. تورك على يعني تورك على البوطون ديال الويفي بحال اللي كاين في البيسي، ودير سيتاب ديال الويبس. assurez-vous que votre routeur dispose un bouton WEPS. ضروري من الروتر تاكدوا منه بانه غيكون عنده واحد البوطون ويبس هو ديال الويفي. سي نو ديسبوز با سيليكسيون اوبسيون سويفونت. تورك على هذه ويبس شفتيها. من بعد هي كيقول لك كونيكتي مانيوالمون لا كاميرا افوت ريزو سون فيل. كونيكتي مانيوالمون هي باليد ماشي اوتوماتيك، اما كاميرا افوت ريزو سون فيل. من بعد كدير سويفون. هنايا اليمي لا كاميرا، شعل الكاميرا. brancher l'adapteur d'alimentation de la caméra.
ها هو l'adapteur. هاهي شتيها l'adapteur de caméra. Le voyant bleu de la caméra indique le fait que celle-ci est allumée. هذا الفويون بلو كتبين لك بان الكاميرا شاعلة allumée. شتيها كتبرونشا في هذا l'adapteur, هذا الترانسفورماتور ديالها. Laissez la caméra pour 60 secondes 60 secondes à سينيسياليزي، يعني خصك تخلي الكاميرا واحد 60 سكوند هذا باش تشعل. ياك متفقين؟ ها انت نبين لك السهم هنايا وهنا استادة ميتا تشعل. من بعد اش يقول لك؟ ايطاب 4 برونشمون دي كابل دي ريزو. يقول لك برونشي الكابل ديال الريزو، ها هو ار جي 45. شتيه brancher un câble réseau vers le port du réseau de la caméra et ensuite à votre routeur. يعني غتبرونشي في الكاميرا، ها هو راه مبين لك هنايا، ها هو ديال الكونيكسيون. شتيه ومن بعد دير لك السهم هنا الروتر، في الروتر اللي قلنا لكم ديك الكاميرا من بعد في الروتر. متفقين؟ غنعاود عاوتاني branchement des câbles réseau. Branchez un câble réseau vers le port du réseau de la caméra et ensuite votre routeur. يعني غتبرونشي هنا في الكاميرا ومن بعد غتبرونشي هنا في سميتو في الروتر. هاهي كابل ار جي 45 كابل كونيكسيون. ها هو شتيه كي كتبرونشا هنا كي كتبرونشا. من بعد غنشوفو لا سويت ان شاء الله. من بعد غنشوفو لا سويت. هنايا كيقول لك sélectionnez la caméra. Les caméras suivantes ont déjà été détectées avec la caméra تعرفوا dans votre réseau في الريزو ديالك identifier l'adresse de marque. Donc identifier de la caméra IP pour vous installer et sélectionner la suite. Là dans la liste مثلا هنا غدير الموديل تي في اي بي هادي وكدير l'adresse de marque اللي عاطينك هنايا. Si vous ne trouvez pas l'adresse marque لما لقيتوش هاد l'adresse هادي dans la liste في الليست assurez-vous d'avoir allumé le caméra. تأكدوا من أنكم مشاعلين كاميرا. d'avoir l'ordinateur connecté. l'ordinateur PC connecté au réseau. connecté مع الريزو. et ensuite cliquez sur le bouton nouvelle essai. تورك على le bouton nouvelle essai. ياك les caméras suivantes ont été détectées dans votre réseau. Identifiez l'adresse MAC dans la caméra IP que vous installez. Sélectionnez de la liste. Modèle ديالها TV طف adresse MAC. Si vous ne trouvez pas l'adresse MAC dans la liste, assurez-vous d'avoir allumé la caméra. تأكدوا من ما لقيتوش هذه شعلوا الكاميرا. d'avoir l'ordinateur connecté au réseau et ensuite cliquez sur le bouton nouvelle essai. nouvelle essai هي نجرب من جديد. من بعد هنا كيقول لك changer le mot de passe. changer le mot de passe. بدل le mot de passe. vous devez changer le mot de passe par défaut. تبدل le mot de passe par défaut يعني الكونيكسيون de votre caméra ديالك. saisissez le mot de passe par défaut admin. يعني mot de passe admin par défaut غدير saisissez le mot de passe nouveau. il doit avoir entre 8 et 16 caractères يعني من 8 ل 16 كاركتير. الفانيميريك A Z A Z 0 9 كاركتر سبيسيو علامة تعجب أراباس دياز إلى آخره. أدمين ها هو دار هنايا أدمين. مود باس ها هو دار مود باس 5. هنا شونجي لو مود باس. si vous avez déjà changé le mot de passe décrochez la case. مثلا بدلتو المود باس ديالكم ديروا لو مود باس نوفو. واحد المود باس عاوتاني يخرج جديد. كونفيرمي لو مود باس نوفو. هنا ملي كدير مود باس نوفو كتكونفيرميه هنايا. من بعد هاهي كيقول لك هنا connectez la caméra à votre réseau sans fil. sélectionnez le réseau dans la liste des réseaux sans fil disponibles. هنايا كيقول لك كتكونيكت الكاميرا ديالك كيقول لك دي réseaux sans fil disponibles. هنا كتبين سكانر انوفو يعني كدير
لي ريزو سون في ديسبونيبل داك اللي كيطلعوا لك هنا. كدير مود باس دي ريزو سون في، كدير مود باس اللي هضرنا عليه قبيله، هو حتى 16 كاركتير حتى سميتو. من بعد هنا القضيه كتبدل، كيقول لك عاوتاني هنا ها هو دي برونشي دي روتر voyez débrancher le câble réseau entre la caméra et le routeur. يعني هنا خصك ديبرونشي هاد الروتر، ها هو الروتر جاي عاطي هنا هاد الكاميرا ديال كابل ار جي 45 من الروتر الكاميرا. كيقولك خصك تحيدو من هنا ديبرونشي وغديبرونشي من هنا. من بعد غنشوفو لا سبيت. من بعد اش يقولك l'installation initiale est complète. Accès à cloud de tout ordinateur. Cette adresse URL هي www unique assure l'accès seulement à cette caméra. يعني هذا الURL اللي دخلتي راه هذه الكاميرا صافي. Partage de connexion internet. Veuillez installer activer X au plug in lorsque le navigateur internet vous le sollicitez. ولكن هاي hp tafcam tradnet cloud.com هاي www.cam tradnet سمية ديالها cloud.com. هاد لادريس غتدخلها لي غد شا هاي http www.cam tradnet cloud.com. Cliquez sur ce symbole pour créer un raccourci sur l'écran. غتكري هاد السامبول هذا، هاد الكاميرا غتراسلك في l'écran، غتراسلك هاد لانكون. شتيها فاهمين؟ من بعد اش غيقولك هاد الكاميرا هي تراد، نشوف شحال فيها هنايا. هي ترادنت هداك لانكون غتكليكي عليها. اش غيقولك نون دو لوتيليزاتور، غتعطي نون دو لوتيليزاتور اللي عاطينك ادمين، عطي مود باس اللي عاطينك هنا. طف طق شحال من مود باس؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. فين يزي يعني واش نتا شنو اللغه فرونسي. كدير سو كونيكتي من بعد اش غيخرج لك؟ تخرج لك هذه هاي ترادنت. شتيها هانت ترادنت، ها هو داك اللي شفناه قبيل تي في اي بي الماركه ديالها. في اون ديريكت مود انفو صوت ميكروفون. دابا تتصور هادي كتفيلمي، هادو ريغلاج، هادي كتزومي. ها انت اش خرج لك عاوتاني؟ هاي نظر ايتيليزاتور ادمين. يعني من هنا دابا تيتكونيكتا غدير ادمين نو ايتيليزاتور وغتدخل سميت المود باس صافي وغتكونيكتا. صافي كندير ترادنت. من بعد اش غيقول لك هنا؟ كونفيغوراسيون فيديو. غتدخل الفيديو، انا داير لك هنا كونفيغوراسيون فيديو اوديو ايماج سيستم اوتيليزاتور افونسي. بروفيل 12 تيب دو كوداج اش طف. ريزوليسيون 600 على حساب اللي بغيتي. هادشي راه كاين فريكونس ديماج، ليماج شحال بغيتي 10 ولا ميثود دون لو كود ديكوجاج سي في ار. بيت ريت بيت سكوند 1 بيت. هذه كتكون في بي باس، كتكون في الانترنت. بديت تزيد في سميتو تدخل كونفيغوراسيون فيديو، كتغير الفيديو من هنا. شوف انت داكشي اللي بغيتي انت. بروفيل تيب دو كوداج ريزوليسيون فريكونس ديماج ديال الصورة، فريكونس ديال الصورة ميثود دو كوداج بيت ريت شحال من بيت بغيتي فيها. من بعد غنشوفو التتمة ديال هاد الكاميرا هادي. من بعد غنشوفو مازال البرونشمون ديالها مع دابا شفنا مع الروتر، دابا غنشوفو مع
دابا غنشوفها مع سميتها مع التليفون. هنا اش كيقول لك هنا دخلنا الكونفيغوراسيون، دخلنا الفيديو، دابا دخلنا الافونسي les fonctions avancées de la caméra. Cliquez sur le lien pour voir modifier paramètres avancés de la caméra. paramétrage وكدير اوكي. لو ليان دايما كيكون ليان هو هذاك الدوبل في اللي هضرنا عليه ليه هو ديال الانترنت. افونسي بارامتراج اوكي. كونفيغوراسيون دخلنا قبل الفيديو، دابا غندخل افونسي لي فونكسيون افونسي ديال لا كاميرا. Cliquez sur le lien pour voir modifier les paramètres avancés de la caméra, les paramétrages de la caméra. تدخل هنا اوكي افونسي configuration افونسي paramétrage اوكي. من بعد هنا اش يقول لك هنا assistant système réseau heure de la date vidéo en direct configuration enregistrement assistant système admin heure et date réseau. هنا ريغلاج ادمين. نون ديتيليزاتور خص يكون فيه 30 كاركتر ماكسيموم. ancien mot de passe doit être 16 كاركتر، من 8 ارقام حتى 16 كاركتر، ارقام وكاركتر كلمات. نوفو مود باس تا هو بحال هذا اللي غدير هنا غتعاودو هنا، هذا غدير فيه 30 كاركتر هنا، وهذا غدير فيه 16 وهذا 16. اما 8 16 كاركتر وهذا غدير فيه 30. هذا بحال هذا. كونفيرمي لو نوفو مود باس الفانيميريك. هذا غدير فيه قالك هذا ازيد طف هنايا إلي كاركتر سبيسيو غدير فيه اروباس. هادو يعني ساهل هادشي. هنا كيشرطو عليك فهاد سميتو غدير هنا نو ديتيليزاتور. ديك هنايا اللي قلنا هنايا راه غتكونفيرمي هنا. يعني هذا بحال هذا وهذا بحال هذا. هاد الكيز هذا بحال هذا. هذا مختلف. هذا خصك دير فيه هادو ودير فيه هادو، فيه اروباس زيرو مثلا ياك. من بعد هو عمر هنا ويرلس داي نايت كلود كاميرا. يعني هذا ويفي ويرلس داي جوغ نهار نايت ليل كلود كاميرا. هنا نون ديتيليزاتور هو عمره انكيت سيت اناليز انوفو هو عمره هنا. مود سون فيل انفراستركتير مود سيكوريتي ويب ا 2 بي اسك تيب دي شغل ايس كليك سيروت تا هو دارو هنا. من بعد كتوريك الابليكي باش تفاليدي داكشي ديالك. هادي هنا فين دخل هنا كونفيغوراسيون سون فيل. هاي سون فيل شتا دخل الويفي ويرلس داي نايت كلود كاميرا. ودار داك السمي ديال الريزو. دونك كدير السيت ودير المود سون فيل مود سيكوريتي تيب دو شيفون كليك. من بعد هو اكتيفي لو موفمون فيديو. هذا اكتيفا الفيديو هنا موفمون دو فيديو. ديسيني لا زون دو موفمون. هنا كتب ديسيني وهنا كيعطيك افاسي لا زون دو موفمون من اللي بغيتي. ودير ابليكي ودير اكتيفي موفمون دو فيديو. من بعد غنشوفو الكمالة ديالها. هنا اش عطينكم ويرلس داي نايت كلود كاميرا الماركة ديالها. يعني هذا الويفي ديالو نهار جوغينوي. هنا قالك اكتيفي لو موفمون فيديو.
هنا ديسيني لا زون دو موفمون، هنا عطينا 90. هنا كدير ابليكي. هنا كاين بزاف، كاين فيديو اون ديريكت، كاين كونفيغوراسيون، كاين انغيسترمون، اسيستونس، سيستيم، réseau, vidéo audio, action, détection de mouvement, détection de son, outils avancés. يعني هنا كيعطيك هنا فيديو اون ديريكت، كيفير لو موفمون ديال الفيديو. من بعد اش كيعطيك هنا؟ كيعطيك كليشي، تدخل كليشي اكتيف في active rang déclenchement par toujours, type de cliché, source, profil 3, configurable dans audio et vidéo, cible FTP, email. هنا كتدخل الايميل باش سميتها سميتها باش تدخلو حتى في شيقولوا لي في التليفون. ادريس ايميل ديستينال، دير الايميل ديالك هنا. سيرفر دو ميساجوري، سيرفر ميساجوري ديرو هنا. بور 485 واش من نو دوتيليزاتور، هنا عطيناك نو دوتيليزاتور ادمين وهكا. مود باس تا هو غديرو هنايا. ادريس ايميل اكسبيديتور غدير الادريس ديال الايميل ديالك. انترفال 600 سكوند حتى 30 ا 86,400 سكوند. utiliser SSL TLS STL. هنا كدير تيست ياك، هنا راه باين، هنا راه كتعمر، هنا كتدخلنا الكليشي هنايا. هي هادي هنا انغيسترومون كليب او فيديو كليشي. هنا غتدخل كليشي، هي هادي وغتعمر هادشي هادي. هنا كيبين لك التليفون ليس دو لا كاميرا، ايديتر افاسمون اوبو. هذا هو موبايل التليفون. من بعد اش كيقولك اجوتي كاميرا في التليفون. هنا شوازي سي ان ايماج بور في او مينيتير، كيدير واحد ليماج هنايا بحال المينياتير. هنا اوبيج توفي دي نو كاميرا كاميرا وحده. شوف انت اش كتفهم الكاميرا. دي غدير لادريس ايميل هنا، دير دي هو داك ديال الكونيكسيون. نون دوتيليزاتور ادمين. هنا كدير مود باس فيه 8 فيه 1 2 3 4 5 6 7 8. هاهي هنا كطلع لك كلاد نت في التليفون موبايلي ياك صافي. هنايا كاميرا هذا ما دخلتش اش بالي، ها هو بان هي دات في التليفون. هنايا فيديو اون ديريكت ديسبونس بور 5 minutes avec votre connexion N04. دونك هذا هو كيفاش كنديرو الكاميرا تراد نت. كنبرونشيوها مع الروتر وكنبرونشيوها مع التليفون. السلام عليكم ورحمة الله. كندير واحد ليماج هنايا بحال المينياتير. هنا اوبيج توفي دي نو كاميرا كاميرا وحده. شوف انت اش كتفهم الكاميرا. دي غدير لادريس ايميل هنا، دير دي هو داك ديال الكونيكسيون. نون دوتيليزاتور ادمين. هنا كدير مود باس فيه 8 فيه 1 2 3 4 5 6 7 8. هاهي هنا كطلع لك كلاد نت في التليفون موبايلي ياك صافي. هنايا كاميرا هذا ما دخلتش اش بالي، ها هو بان هي دات في التليفون. هنايا فيديو اون ديريكت ديسبونس بور 5 minutes avec votre connexion N04.
0 كارت. دونك هذا هو كيفاش كنديرو الكاميرا تراد نت كنبرونشيها مع الروتر.